يا ولدي الجزائر هذه دولة عظمى، راه رد بالك، انا ما يهمنيش منهم، اما نقول الحق. الجزائر دولة عظمى، عندها السخوي 57 فرد صوتي، كانت مش فرد صوتي، اي فرد صوتي شبحي. عندهم الطائرات الشبحية، ياخذوا يتزودوا من روسيا ومن الصين، وعندهم الأقمار الاصطناعية، وعندهم البترول، وعندهم الغاز، وعندهم الحديد. هوك عملوا غار جبيلات توا، فهمت؟ لا، باش تتحرك الامور من اللي جات الرئيس تبون هذايا، معناها حركها تحريكه كبيرة ياسر. ايه، وعندهم الفوسفات، مازال الفوسفات نتاعهم مازال ما مسوش، وعندهم الماء. احنا بالزهر نتاعنا المهبب حتى الماء ما جانا نقص، معناها 60%. ذاك ال nappe هذيك اللي جات بين ثلاثة بلدان، الجزائر عندها 60% وليبيا عندها ايش و30%، احنا قعدنا 8%. ها حتى الماء ما ثماش، والعياذ بالله، استغفر الله. ربي يزيدهم. ايه، قد شو قادم على جبل بقدومه؟ شبيك؟ فيق على روحك، فيق على وضعك. خيال الاحترام المتبادل، وهما مش مقصرين يا اخوي. وتعرف الجزائريين هذوما الطبيعة نتاعهم، caractère هم معروف، الناس الكل تعرفوا هذا. الجزائر تجيه بالاخويه وتجيه باللسان الحلو وتجيه بالكلام الطيب، يولي لك تراب، يولي لك تراب. تحب تعسلج وتحب تعمل وكذا، يولي لك النيف. يقول لك النيف هذا خلقوها هما، النيف عندهم يموت، بس عاد يموت على النيف. شو مجيبك ليهم اخوي؟ واحنا كنا كرتاج، واحنا ما نعرف شنو، واحنا ريق معناها. ولا بعض المثقفين يدخلوا في المهاترات هذه، كما فما واحد مش لازم نسميه اسمه وزلنا نحن نحمية، وقال لك استعمرونا مصر، ايش اسمها هي؟ لازم نردوا بالنا من المستعمرين. شكون المستعمرين؟ فرنسا وايطاليا والجزائر. الجزائر استعمرتنا وقتاش؟ والله في بالي الجيش الفرنساوي دخل من الجزائر لانه استعمرها هي بيدها. ما ندخلوش في التفاصيل هذه، ما نعرفش عليها، انا مانيش مؤرخ. الهزان والسلطان هذا وخي، احنا وخيان كيش نقول فيها، معناها نتكامل، فما تكامل، احنا نلقاو مصلحتنا وهم يلقاو مصلحتهم، وخيان والسلام والعافية. قيل منهم كان الخير وقت الكورونا، قيل منهم كان الخير بالنسبة لل شو اسمه، للتيار الكهربائي، بفلوسنا، هي بفلوسنا، اما يقص عليك، هي بفلوسك يقص عليك، برش كبير. ايش الكوفي عنان ولا شو اسمه هذايا، بنكي مون ولا شو يقولوا له. فيقوا على وضعكم يا ولادي، فيقوا على وضعكم، فيقوا على وضعكم. قال له كيفاش يقولوا فيها، فما كلمة شنو يقولوها، كي السردوك سقيه في ذاك البلاصة هو يذن. وتعرفوها البلاصة شنو هي؟ مش لازم.